الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. الذين يجعلون مع الذين يجعلون مع الله إلهًا آخر فسوف يعلمون. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الذين يجعلون مع الله إلهًا آخر فسوف